لا نخرجوا على المقابله. حنا عطينا لمسات صغار، ما نمدوش تكاين كيما مخترع كرة القدم، خاطر عارف بلي التوانسة كاع التوانسة ما يتفرجوا في الحصة تاع الهداف. شتا يقول لهم؟ قال لهم لو كان تونس تقضب محرز وابراهيمي صوت ما نطلعوش. هذه كلمة قليل اللي يفهمها. وين قاسها؟ قاسها للتوانسه، للصحافة تاع التوانسة ومحللين تاع التوانسه، والتوانسه ما بغاوش يجبدوها، داوها وراهم عارفين كي يخدموا بيها. ها وين المحللين يبيعوا الفريق الوطني، ها وين الناس هذو راهم يبيعوا في الفريق الوطني بطريقة غير مباشره. الناس ما تفهمش، قدام الملء يهدر، بصح الناس كاين اللي ما فاقش بها وكاين اللي يفيق بها، كاين اللي على بالو شتا كاين. شو كي قال لهم؟ قال لهم لو كان توانسة يقلبوا محرز ويقلبوا ابراهيمي الجزائر ما تفوتش ال centre. قال لهم خاطر الكومبيا ما قلبوش محرز وما قلبوش ابراهيمي. زيمبابوي لعبت ولا يا سي غير بالشيخ، زيمبابوي ولا مين محرز يقلبها يجوه ثلاثة، mais ابراهيمي يقلبها يجوه ثلاثة. الا ما على بالكش نتوما اللي كنتو تدعموا فيهم وتقولوا لعابه كبار وملاح وكلش، رانا درناهم. قلتو بالقروي درنا لكم بالقروي، قلتو زيتي درنا لكم زيتي، قلتو سليماني درنا لكم سليماني، قلتو سوداني درنا لكم شامدو. هادو اش داروا؟ لعبنا ناقص بربعه. الفريق الوطني ماشي ما لعبش مليح première mi-temps، première mi-temps لعبنا ناقصين بربعه. السوداني قال لك كان مبليسي خارج مجال التغطية، سليماني خارج مجال التغطية، قديورة خارج مجال التغطية، بالخيصر خارج مجال التغطية، لعبنا ناقص ربعة. تهدر في مبولحي، قال له ال joueur هذوك اللي ضربوا اللي مبولحي، قال له ضربوا في كرعيه، ما تحشمش. un gardien رايح بالك 3 مترات في السماء يقلع فيها، gardien راح ال côté gauche قلعها، gardien اللي plongea راح معاها plonge قلعها، تقول له ضربت في كرعيه وخرجت، ما تحشمش. تنتقدوا وتطيحوا. الله يجعل اللعابه، نتمنى اللعابه الجزائريين ما يتفرجوش في الحصص تاعكم، خاطر علاه ال moral طيحوه تاع اللاعب الجزائري. نتوما بالعاني طاكو اللاعب الجزائري. نتوما ماشي تبغوا سليماني، تبغوا سليماني mais قاعد يخسر في l'équipe nationale، وتبغوا اللاعب المحلي يقعد يخسر في l'équipe nationale كيما ماجر. قال لهم بالقروي هو وبوحنيكا، قال لهم بالقروي ذبحوه، زيتي ذبحوه، بالخيثر ذبحوه. بالقروي يقول لك وين انت اللي راه عاقل على ال football ويعقل. بالقروي من نهار اللي زوطوا لهنا ربحنا بسبعة وقيله ومركاو لنا but، الديقه اللي دارها بالقروي، وقلنا معليش. نيجيريا قلنا معليش، موريتانيا او بغيتو بايك موريتانيا نقولوا معليش، فانيك نزيدو فانيك نقعدو غير éliminer فينا ويخسر فينا ونقولوا معليش. بالخيطر بين باللي الله غالب مستوى تاعو ما ماشي niveau عالي، المستوى تاعو محدود فماك الله غالب. قديورا كان كي والو ما دارش مع السوتيان بان العيب تاعه، وتقول له خلوه، لا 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 خلوه. تحصل في غلام ماجر، تحصل في غلام، تقول له ما normalement غلام يجي يبلع الجهة تاع اودي نع الشيطان. اشيو قال لهم ال but الاول ما داروش معاه الناس، ما دار قديوره وماندي وكيسموه قديوره وماندي اللي لعب معاهم قديوره قديوره محرز وماندي، قال لك ما ولاوش يولوا يعاونوه. هذو شناهم حنا وقفوا بلعوا اللعب، بلعوا عند carré 18 كانوا مبلعين. شكون اللي خلى المراقبة وراح لل joueur؟ شكون؟ بالخيثر راح يجري لل joueur، ال joueur dribbla كيما يقول لك جسديا ما توشاش ال ballon، ال ballon جاية بالقروي رايح، هذاك غير زاد وخلى البالون فاتت. خرج راح مركا. تتفرجوا نتوما بعينيكم ولا تتفرجوا بقلوبكم، ولا تجوا تقعدوا تصفوا حسابات مع ناس. محرز راه top niveau، محرز اشي، وقال لهم محرز لازم له يكون يعرف يتمركز. انت توري محرز كي يتمركز، انت اشيو توري محرز كي يتمركز. روحت الاربعة العام اللي فات، ديت الدراهم وطيحت الاربعه، وتوري محرز كي يتمركز. يلعب coupe d'Europe ويلعب انجليز مستعرفه به، l'Afrique مستعرف، le monde مستعرف به. ماشي نتوما بغيتوش تعرفوا به، نتوما بغيتو ديروا ناس فاشلين يدو كاس افريقيا، وناس فاشلين يدو احسن لاعب افريقي، وناس فاشلين يدو احسن لاعب جزائري. نتوما تساندوا انسان يكون فاشل. على هذيك رانا نقولوا باللي الحنانه ما كاش في l'équipe nationale. هذا فريق وطني جزائري اخويا، اندية اعطيه chance ومن بعد وخره ومن بعد عاود دخل، اعطيه chance. هذاك نادي معليش، بصح هذا فريق وطني. عندك ثلاثة تاع les matchs ولا اربعة تاع les matchs ما تلعبش مليح، يديروا لك dégâts، راك éliminé. نتوما اللي هدرتو في زفان، نتوما اللي ما خليتو زفان يجي. كيما كنتو تهضروا في مبولحي، نتوما تعرفوا القدرات تاعو الخارقه، تعرفوا باللي مبولحي شيخ كبير، بصح شتي لو وليتو تحوسوا باه تحطموه وتجيبوا ناس فاشلين يلعبوا في les gardiens، يلعبوا حراس مرمى في الفريق الوطني باش من 40 ويماركو. كنتو عارفين باللي مبولحي كيما يقول لك مبولحي مع وقته واقف، مبولحي مع وقته واقف. تعرفوا مبولحي خدام، الانسان اللي كان يخدم كيما يقول لك يخدم في صمت وساكت. مبولحي نقول لك يا ماجر، انت كنت تنتقده، كنت تقول لهم كاين علاش ما يجيبوا زماموش، ولا تقول لهم علاش ما يجيبوش شعال. بالشيخ فانيك اليوم شته مع بوحنيكا، قال له انا ما كنتش ننتقد مبولحي. لا، كنت تنتقد مبولحي، كنت تهدر على شعال اللي قضبها ولا يدخلها لروحو، هدرتو على دوخه، هدرتو. انا مش راني contre les gardiens هادو، les gardiens هادو مليح في الاندية تاعهم، ماشي مليح في الفريق الوطني. سبحان الله، هذا فريق وطني يا سي محمد، هذا اللي فريق عندك trois matchs ما تلعبهمش مليح، واحد gardien يدير لك dégât، والماتش زاوج défenseur يدير لك dégât، والماتش الثالث attaquant ما يماركيلكش، ربط كابتك ورواح كابتك وولايتك. صح، لا هذا فريق وطني، عندك trois matchs دي ناس اللي يمدوا للفريق الوطني. مبولحي انتوما كنتو تنتقدوه وانتقدتوه، وكيما يقول لك عايرتوه ما خليتوش فيه. بصح الانسان اللي رد الاعتبار لنفسه، وقلت لكم باللي الناس هادو عندهم شخصية كبيرة، عندهم شخصية، ناس اللي كيما يقول لك مين يجي رابط ال drapeau يعرف كي يمثل ال drapeau، يعرف كي يمثل، كي يعطي ال plus للفريق الوطني، يعطي ال plus لبلاده. مالا نتوما جيتو وليتو طايحين عليهم. حنا شلنا ايقونة كره قدم في 88، قالوا له روح تلعب، قالوا انت تفوتوا ال deuxième tour، وشلنا مبولحي مو ماتت ولعب في l'équipe nationale. هاك تشوف الفرق وين راه. هو لك الناس ما تنساش، نقيسوكم في مهملة نقيسوكم في مزبلة التاريخ. بصح مين تجبدوا، تبغوا تفاصوا التاريخ تاعكم، نروحوا للمهملات، السلة تاع المهملات، ونجبدوكم ونورولكم باللي يا ودي نتوما هاش درتو. هذو الناس هذو ولادكم شنو يديروا، راهم يعطوكم الامثلة في الروح الوطنية. اللعاب الجزائري اللي هنايا المحلي يلعب باش تعيط له l'équipe بال régional في فرنسا ولا في انجليز ولا في la Suède، ولا كيما اشيو نهار اللي ماركا لتونس حياته كاملة مطلق طلقه لتونس، راح ماركا لمصر، راح يلعب في la Suède، مع طويل راح la Suède وعاود ولا. بصح اللاعب المحترف الجزائري اللي تكون في اوروبا يقارع باش بلادو تعيط له يجي يمثل بلاده. حنا شلنا فرحات قاس الاعلام، قاس الفيستا، قاس كلش، وعطاها راح لفرنسا. بصح اللي زايد غاديك واللي والديه رباوه غاديك، ناس الغربة اما لا يربوا ولادهم باش يجوا يردوا لك علامك. مبولحي مو ماتت، جا لعب. لعب في ذاك النهار وانتايا روحت la piscine وما بغيتش تجي تلعب في الجزائر، واسمة عار بقيت لك هنا. ناس شاهدين عليها وناس على بالهم. تجوش اليوم تتكلمونا كل واحد ماجر يدلكها، ما تلعب ما تديهاش ماجر. اما لا ما نروحوش نلعبوا، الرطوبة والحرارة ما نروحوش نلعبوا، ما نروحوش. هاو دروك على رانا نروحو نلعبوا، الرطوبة والحرارة على رانا نلعبوا. تما مشاك باغي ليك الناس كاع تروح مكاش كاع، وتقولنا مصر لاعبين محليين، ومصر قالوا مصر زعما كيف مصر ت négocier مع les Africains وتجيب Coupe d'Afrique. قالوا مصر قالوا عندها لاعبين تاعها كاع محليين. انت 2002، انت ماجر 2002 شحال ديت من المحلي؟ هاكو جبتها، هاو المحليين هاكو جبتها، هاو جبت نقطة وجيت تجري تنتقد في سعدان كان قدامك قاعد. قالوا انا ضد المدرب اللي ما يوقفش. انت ضد المدرب اللي ما يوقفش. انت يا نهار المالي ضرباتك بزوج حبات، mi-temps كاملة deuxième mi-temps انت قاعد خازن. لا واو لا، الناس عاقلة عليك، هضروا الصح. قول لهم اودي انا كنت نقعد ونوقف، انت قلت لهم انا كنت ما نقعدش. انت يا كنت تقعد وتوقف. انت deuxième mi-temps نهار المالي mi-temps كاملة وانت قاعد خازن، ضاربينك بزوج حبات، الناس تقصر عليك قاعد خازن. Première mi-temps درت trois changements، deuxième mi-temps لعبنا à 10. Oui ou non؟ هاو مالك الشيخ، هاو هضروا لنا بالون، نبغوكم حلوا لنا مقابل. اليوم تونس والله لا، اليوم تونس واحد الاذاعة يهضروا غير ما كان لا لعب انتقدت، لا انا عايرت، لا انا جبت، لا انا درت، لا انا منا، لا انا منا. الناس تهدر شا كاين، شا غادي يلعبوا، شكون لا حاضر، شكون مش حاضر. هذا ما كان. هي دروك حصة انا تاع بوحنيكه دايرها. انت انتقدتو، انت قالوا باللي انتقدتو، انت قال لك لا ما تنتقدش، انت قال لك لا انت مع المحلي. تاني ما كاش. هذا وقت دروك تاع سادوا فريق الوطني الجزائري، ماشي قاعدين طايحين عليهم اضرب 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 اضرب. هذه هي، ماشي طايحين عليهم.